السلام عليكم ورحمة الله، كل المتابعات والمتابعين الأوفياء لقناة Parfumerie العنبرة. بزاف ديال الناس كيسولوني واش كدير الإرسال. الإرسال عندنا في جميع المدن بالمملكة المغربية. الشرط الأول اللي عندنا دائما اللي هو إلا كانت أول طلبية معنا فضروري الإنسان يسبق لنا واحد l'avance، وكان اللي كيخلص يعني ال montant كامل. الناس تفهموا السبب علاش كنطلبوا التسبيق فقط في اول طلبيه. ونقدم لكم عطر الوسام اللي جبت لكم، عطر الوسام من شركة رصاصي الاماراتيه، شركة رائدة في مجال العطور، كتقدم بدائل العطور ال niche وال designer. شركة رصاصي يعني معروف عليها الحبكة والدقه في كل العطور ديالها، والعطور ديالها كتميز بالنقاء والصفاء، على غرار يعني بعكس مجموعة ديال الشركات الاخرين يعني اللي كيخدموا خدمه، نقولها بكل صراحه، يعني باش تلقى البارفان مخدوم مزيان بحبكه ونقي فراه قليل بزاف. فرصاصي غادية في هاد الاتجاه ديال العطور تكون زوينة بزاف. عطر الوسام هذا اصلي 100%، وبطبيعة الحال الناس كيتعاملوا معنا كيعرفوا كيفاش كنتعاملوا. اي واحد خدا عندنا الوسام كنصيفطوا معاه un bon de livraison فيه ال cachet، فيه la signature ديال la société، يعني كضمان للجودة في العطر. عطر الوسام كيمشي للاجواء ديال فصل الربيع والاجواء ديال فصل الصيف. عطر متميز بزاف، نقي، يعني مخدوم بكل حبكه. style ديالو style ديال Creed Mountain Water المعروف او المشهور عالميا. عطر الوسام متوفر عندنا، واهلا ومرحبا.